وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وخير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. هذه السورة أيها الإخوة من بدايتها كانت تؤكد على هدى الله، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وجاء قوله تبارك وتعالى: فإما يأتينكم مني هدى. ثم توالت بعد ذلك التذكيرات والتوجيهات الإلهية في هذه السورة للمحافظة على شرع الله وعدم كتمانه والاستجابة لأمر الله وأمر رسوله عليه الصلاة والسلام، وذكر فضائع اليهود وما أحدثوه في دين الله تبارك وتعالى مما سبق ذكره ومما هو موجود في مواطن أخرى في هذا الكتاب الكريم. هنا ربنا تبارك وتعالى بعد ذلك كله يرشد عباده المؤمنين إلى ما يستعينون به على طاعة الله وعلى ما يتحقق لهم به الهدى الذي أمر الله تبارك وتعالى به. الإنسان بنفسه ضعيف، وإذا لم تدركه رحمة الله تبارك وتعالى وإذا لم يدركه لطفه فإنه لن يستطيع أن يصل إلى شيء. ولهذا العبد يجب أن يلجأ إلى ربه تبارك وتعالى في كل أحواله، وألا يتكل على نفسه ولا على جهده في شيء من الأشياء. ومما ذكره الله تبارك وتعالى في مواطن عديدة من كتابه الكريم أمر النصر في الجهاد، وأن هذا لا يتحقق للخلق بكثرة العدد ولا بوفرة العدد ولا ببذل الأموال، وإن كانت هذه كلها أسباب أمر الله بها، ولكن النصر إنما يتحقق بفضل الله سبحانه وتعالى. وبذل الأسباب اتكال على الله، وهذا غاية ما يطلب من الإنسان المسلم. وما النصر إلا من عند الله، إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. فهذا أمر النتيجة لا تتحقق إلا بفضل الله سبحانه وتعالى، ولكن الله سبحانه وتعالى أرشد عباده إلى جملة من الأسباب التي يستعينون بها على تحقيق مرادهم وعلى طاعة ربهم. ومن هذا قوله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. أمر الله سبحانه وتعالى بهذين الأمرين، وإن كانت هناك أمور كثيرة أخرى وراءها من مطالب الشريعة، ولكن نظرا لأهميتهما في حياة الإنسان المسلم وفي وصوله إلى مرضاة ربه أكد الله سبحانه وتعالى عليهما في هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. الصبر ما هو؟ الصبر كما يقول العلماء هو حبس النفس، يعني إلزامها بما تكره، لأن النفس في عادة أمرها لا تحب الالتزام بشيء ولا تحب القيود، تريد أن تبقى حرة طليقة، ولكن الذي يزمها ويلزمها إنما هو شرع الله تبارك وتعالى، والذي يزمها ويلزمها بعد ذلك هو عمل العبد المسلم واجتهاده في طاعة ربه تبارك وتعالى. إذا أمر بأمر سارع إلى فعله، وإذا نهي عن شيء
سارع إلى تركه. ولهذا يقول العلماء إن الصبر 3 أقسام. قسم منه صبر على طاعة الله، لأن هذه الطاعة على خلاف المألوف وعلى خلاف ما تشتهيه الأنفس. أن الإنسان يصلي، يقوم في أوقات متعددة، يتوضأ ويأتي بشروط الصلاة ويتجه إلى مكان إقامتها ويلتزم بها في أوقات محددة، يترك شغله ويترك مصالحه ويلتزم بها في هذا الوقت، وهو خلاف ما تقتضي به النفس في عادتها. وكذلك الصيام كف النفس عن هذه الأمور التي منع الله منها أثناء الصيام، الطعام والشراب والشهوة. وهذا اختبار من الله سبحانه وتعالى لعبده المؤمن ليختبر إيمانه حتى يثبت على دينه بعد أن يتقوى هذا الإيمان في نفسه بسبب هذا الصبر. فالعبادات، التكليف بالعبادات نوع من أنواع الصبر، والذي يجتهد في أدائها يلزم نفسه بالصبر على هذا الأداء. وكذلك النوع الثاني وهو الصبر عما حرم الله تبارك وتعالى. المعاصي والشهوات محببة إلى النفوس. الإنسان إذا نظر، الرجل إذا نظر إلى النساء، مفاتن النساء، سرح نظره وأحب أن يتطلع في جمال النساء وفي تقاطيع أجسامهن وفي أوصافهن. وكذلك المرأة، ما الذي يزمه عن ذلك؟ الذي يزمه أمر الشرع. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا من فروجهم، وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. هذا يزم النفس، هو تكليف. الإنسان عندما يلتزم به هذا الأمر فيه كله، لأنه يزم النفس عن هواها كأنها دابة منفلتة وأنت تمسك بزمامها وتشده حتى تقف هذه الدابة. هذه هي حال النفس البشرية. ولذلك جاء في الحديث الصحيح: حفت الجنة بالمكاره وحجبت النار بالشهوات. نار وراء هذه الشهوات، فإذا استرسل الإنسان مع شهواته قادته إلى النار والعياذ بالله. وأما إن صبر على طاعة الله تبارك وتعالى وقام بأداء ما ألزم به، فإن وراء هذا الصبر وراء هذا التعب وراء هذه المغالبة وراءها دخول الجنة. ثم هنالك نوع آخر من الصبر سيأتي له في الآيات التالية ما يدل عليه، وهو الصبر على أقدار الله المؤلمة. أن يصبر الإنسان المسلم على ما يصيبه من الآلام والمشاق والمصائب والمصاعب، هذا نوع من أنواع الصبر، ويدخل من التزم به يدخل في عداد الصابرين الذين ذكرهم الله تبارك وتعالى. هذا الصبر من الأمور التي يحبها الله سبحانه وتعالى، أمر بها عباده وهو يحبها وهو يبشرهم عليها. أمر الله سبحانه وتعالى بالصبر: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وبشرهم، وبشر الصابرين. والجنة قال: وما يلقاها إلا الذين صبروا. الصبر هذا مستحيل، فلا بد إذن من أن يذم الإنسان نفسه عن معاصي الله، وأن يلزمها بفعل ما أمر الله به، وأن يتصبر وأن يحتسب على ما يصيبه من الآلام والمصائب والمصائب. والصلاة، استعينوا بالصبر والصلاة. شأن الصلاة في هذا الدين شأن عظيم أيها الأخوة. هي الركن الثاني بعد شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وهي الركن الأول من الأركان العملية، لأن الركن الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، هذا هو الإيمان. لكن الأركان العملية
المطلوبات من الإنسان أولها الصلاة. من حافظ عليها حافظ على دينه، ومن ضيعها ضيع دينه والعياذ بالله. كما جاء في الحديث: العهد الذي بيننا وبينهم، يعني الفارق بيننا وبين المشركين وأهل الكتاب ما هو؟ الصلاة. فمن ضيعها فقد ضيع دينه. هذه الصلاة أمرها أمر عظيم أيها الناس، لأنها صلة بين العبد وربه، ولأنها مظنة للاتصال بالله تبارك وتعالى والقرب منه. فيها الذكر، وفيها الدعاء، وفيها ثناء الله على عباده، وفيها دعاء الملائكة للمصلين. الملائكة تدعو لهؤلاء العباد المصلين وتثني عليهم عند ربهم. وهذا كله يكتب للإنسان المسلم إذا ابتغى بذلك وجه الله، وإذا حققه على مراد الله تبارك وتعالى. هذه الصلاة فيها من الأجور الشيء العظيم، من ابتداء أمرها من الوضوء. الإنسان إذا توضأ، هذا الوضوء، هذا العمل اليسير، غسل الأعضاء التي أمر الله سبحانه وتعالى بغسلها، يذهب الذنوب ويحط الخطايا عن الأيدي وعن الأرجل وعن الوجوه وعن الأعين، وهكذا وعن القلوب. كل هذه تنحط بسيلان الماء وخروجه. ثم بعد ذلك وهو يمشي إلى الصلاة، كل خطوة يخطوها تكتب له بها حسنة وتحط عنه بها خطيئة. وإذا دخل المسجد وأدى ما كتب الله له، إن كانت هنالك سنة قبلية أداها، وإن لم تكن سنة قبلية أدى تحية المسجد. ثم إذا كبر الإمام كبر معه ودخل في الصلاة واستمع وأنصت وتابع. هذا كله من أعظم أبواب الأجر، ومما يذلل النفس ويلزمها بالخشوع والطاعة. لها آداب المشي إلى الصلاة كما ذكر العلماء. ثم بعد ذلك، بعد الانتهاء من الصلاة، ما يحصل فيها قبل الانتهاء من الصلاة في السجود، الدعاء، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا من الدعاء. يعني في هذا الموقف فقبلوا أن يستجاب لكم. الأدعية